هذه موطة معضوضة. هاي البحيرة كانت متجمدة. هذا بش لو بط شباب. هذا حورية البحر. حبايب، شنو هذا؟ لقلق. هذا شواربه هيجي سحبه من شواربه. شوف منا منظر الشمس. شوف هاي حلوة هذين الشغلات. هاي المناظر الجميلة بالشتاء أبد ما تشوفها. شنو هذا؟ قرد هذا لو شنو؟ تعال خلينا نشوفكم السناجب. شوف هذا الزعاتيت جو يمنا، يحبون السناجب. طبعا هذا ال park موجود بمدينة سراتوف. كل ما تجي بموسم تشوفه شكل. دائما اجي اصور لكم اياه، صورت لكم اياه بالشتاء، صورت لكم اياه بالصيف، بس دائما حلوة تكون بيه الاجواء. شوف هذا القصر كنا اللي يطلعونه بالحكايات، هاي القصص كنا نتابعها. هاي البحيرة كانت متجمدة، بس هسه شوف ياخذون هاي القوارب وياخذون لهم جولة بالمكان. هيك هناك العاب مال زعاتيت، ذنيش الطوب. شوف هنا عندك الحمام ابد ما يخاف اذا تفوت من يمه. هذا اصلا هم يوكلونه. هذا البش، ما اعرف، الباط. هذا بش لو بط شباب؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. هذا الحمام. جو هنا كلش حلو، الجو جميل وشاعري. شوف هذول مخلي لهم نجادات ليغرقون. هذا حورية البحر، ما اعرف هل هي فعلا خرافة او لا، بس انا دائما احب اشوف فيديوهاتها على اساس بصوري لك كم مجموعة من الفيديوهات، بس كلها كلاوات. فانتوا شو تقولون، وجودها حقيقي لو لا؟ شوف منظر الشمس منا، شوف الطبيعة اللي بروسيا. روسيا طبعا مظلومة اعلاميا، الطبيعة اللي بيها كلش حلوة، تقريبا احلى من باقي الدول. هذني من هنا يأجروهن وياخذون جولة بالمكان. شوف كلها هي هاي بحيرة، هاي داير مداير هذا ال park. هاي هنا موجودة مدينة ألعاب، هذه كلها. هذه هيك البيبان والطبيعة بما نتذكركم. شوف هذا هنا موجود مطعم، باع شلون مسوينه. هاي الشجرة محافظين عليها ما قاصيها، مسوي لها هيك تصميم صاعدة من فوق طالعة، دائما يحافظون على البيئة. تعال خلينا نشوفكم السناجب. هاي بيوتهم يريدون يوكلوهم. ما اختفوا. هلو، هذا وينه؟ هذا السنجوب. اي زين دي ياكل من عندها. شوف يخلوا لهم الاكل. هذا السنجوب اجى. هلو، الله يساعدك. لا ما ادري شنو تعاركوا، ما ادري شنو ذولا. شلون يصعد، شلون يشلبه، شلون نقرد كاره هذول السناجب. هاي الطوب عندك يخلون بيها الاطفال هنا، بس ما يخلوهم يعبرون عن هاي الدائرة، يخلون بيها الطفل ويظل هيك يلعب، يظل وحده تفتر. هاي هنا مطاعم، مكان مال قعدة، بس حلو خوش مصممينه، فالترتيب حلو. هذا القزوم ابو لحية شايل فانوس، لازم ايده على لحيته. هذا شواربه هيك سحبه من شواربه. ذاك البيت مالته. شنو هذا؟ قرد هذا لو شنو؟ بابا صاعد، انزل يا معود. شلون صافين على هاي الصفنة، بس بعد تطق لك جقارة. هاي العجوز ام كناسة، ما اعرف شنو هاي التماثيل. بس المهم هذا شايل ابوه مال حجي. شوف الجمال ما شاء الله. كل مكان يحطون ورد. شوف هاي يطلع مي من حلقه. حبايب شنو هذا؟ لقلق. شوف الحمامات، يا سلام. هاي بالليل تشتعل الطوبه، تصير بيها الوان. هذن هنا على شكل مظله، شلون هيك مرتبيهن، حاطين بيهن ورد. هاي المناظر الجميله بالشتاء ابد ما تشوفها، استمتع بيها هسه. هنا عندك يبيعون انتيكات. شوف هاي حلوة هذين الشغلات. هذا المفتاح. هواي والله شغلات حلوة. نمشي هناك مالت زعاتيت. شنو هنا؟ والله شي حلو. هذا من هنا مكان حلو، مطعم صورت لكم اياه. يا سلام، هنيك البيوت. شوف هذول الزعاتيت جو يمنا، يحبون السناجب. شوف يدن ياكلونه. لو وينه؟ والله سريع القواد. هذاك الثاني، هذاك الثاني هنا. شوف راحت له زعتوته. شوف شوف هاي زعتوته. هلو شوف تتوكله. هذا سنجوب هذا. شوف يا ويلي. راح شرد جيت الزعاتيت. وهاي هنا عندك ألعاب مصغرة للزعاتيت، شي حلو. شوف من هنا منظر الشمس، يا سلام. هاي هنا عندك تلعب مسابقات وتربح، تربح يعطونك دب. هذا على طول الشارع مسوينه ترتيب حلو، كل شيء عندهم هنا بترتيب. وهذا من هذا المنظر خيالي جميل جدا. تعال نشوف البطوطات. هذين عندك هنا بيتين شلون مصمميهن حلوات ومسويهن، نفس الوقت مستغليهن، مسويهن مكان مال زعاتيت قاعدة موطه وهاي السوالف. راح اصور لكم اياه من هناك. اخر شيء وصلنا لمكاننا الجميل. شوف هاي هنا شلون مسوينه. عندك هنا اثنين بيوت، هذا بيت وواحد هناك. شوف الورد من هنا والمنظر ما شاء الله جميل جدا. شوف عندك همين هناك بيت ثاني. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. سوونا like واشتركوا ومع السلامة.